تصدق يا عم كل يوم بالليل عم ننام بردانين وجوعانين. ما عنا حطب. أنا بابا شهيد قبل ما يموت كان عنا عطول حطب، كان يدفينا عطول، كنا دفيانين عزمان بابا. بس هلا كل شيء خرب، صار بابا بمحل ونحنا بمحل. طيب يا عمو نحنا شو ذنبنا نبرد؟ هيك الأولاد عندي عندهم أب هيك عايشين ولا متنا؟ طيب يا عمو ابنك نام مرة بس مرة بدون أكل هو البردان؟ طبعا لا، شو ذنبنا نحنا؟ كل الأولاد اللي عندهم أمهات عطول عم بيناموا، عطول عم بيناموا دفيانين. على أول بابا ياخذنا ماما.